الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا مشير له، لا مثل له ولا مثال له ولا مثيل له، لا ضد له ولا ند له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وكريمنا ورؤوفنا وطبيب أمراض قلوبنا وروح أرواحنا وقرة أعيننا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، الذي كان وجهه يتلألأ كالقمر ليلة البدر، لا نبي بعده ولا رسول بعده، وهو خاتم النبيين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله مولانا العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أشراف أمتي حملة القرآن، وفي رواية وأصحاب الليل، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وشفيعنا صاحب القرآن صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وشفيعنا صاحب الحكمة صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وشفيعنا صاحب لواء الحمد وصاحب الحوض المورود صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وشفيعنا صاحب الرداء وصاحب العمامة وصاحب البيان وفصيح اللسان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. قول حضرات درود شریف پڑھو.